هي عدم ثقة بالنفس ولا السلف ايمج بتاعي مهزوز ولا ضعف في السلف استيم ولا هي ايه بالظبط؟ عشان نسهل على بعض وناخد الموضوع ببساطة، كأن الثقة بالنفس دي هي أساس ونازل منه 3 أنواع: يا عدم ثقة في شكلي، يا عدم ثقة في شخصيتي، يا عدم ثقة في قيمتي، يا عدم ثقة في ال3، وساعتها بتبقى أزمة كبيرة. ففي ناس تبقى عارفة إن شخصيتها قوية ولكن مش قادرة تبص في المراية قوي، وفي ناس عارفة إن هي كويسة لكن عارفة إن هي مش مهمة، وفي حد يبقى عارف إنه شكله جميل بس مش قادر يوري شخصيته للناس. وعادة ده ملوش علاقة بيكون بالحقيقة، لأن اللي مش عارف يوري شخصيته للناس ده ساعات بتبقى شخصيته جميلة وطيبة، واللي شايفة إن وزنها أزيد من اللزوم ساعات بيبقى وزنها معقول جدا، ولكن بيبقى ليه علاقة بإحنا صدقنا إيه عن نفسنا. فبدل ما نستسهل ونقول أنا ما عنديش ثقة بنفسي، خليني أقول أنا عندي ثقة في شكلي بس مش متأكدة قوي من قيمتي ونجاحي، أو أنا عارف إن شخصيتي كويسة بس مش متأكد قوي لو شكلي حلو. ده هيعمل إيه؟ ده هيخلي العقل يشوف المشكلة أوضح وتكون أسهل إن إحنا نقدر نتعامل معاها.